قلت تشاهدنا، قلت صلوا صلينا، قلت حجوا حجينا، قلت زكوا زكينا، قلت صوموا صمنا، بس ما تجيب ابن عمك وتخليه مولى علينا، هاي منك لو من الله. غدير خم. ها الناس مطالبة ومتماحنة وما حد يعرف حقيقة غدير خم. عند العودة من مكة للحضرة سيدنا النبي مع المصطفى أكثر من 120 صحابي جاءوا إلى غدير من ماء بين المدينة ومكة المكرمة اسمه غدير خم على التسميات مع أهل الحجاز. فوقف عنده سيدنا النبي ونادى بالناس وتجمعوا، فجيء بسيدنا علي فرفع يده أمام الأشهاد وقال: من كنت مولاه فعلي مولاه. ابن عم النبي وسيدنا المصطفى وما ينطق عن الهوى، وهذا جاء أمر رباني. ونعم وخير من اختصه المصطفى بهذه الوثيقة وهذه المبايعة التي استمرت 3 أيام في غدير خم. تجيش يقول له سيدنا عمر، يقول له: يا علي، سيدنا عمر بعد هذه المبايعة: يا علي، لقد أصبحت مولاي ومولى كل مؤمن ومؤمنة. ها سيدنا عمر يقول له: طار الخبر في الآفاق شمالا وشرقا وغربا وجنوبا. وصل هذا الخبر، سيدنا المصطفى قال: من كنت مولاه فهذا علي مولاه. وصل لكل العرب أهل حساسية وأهل غيرة أهل شجاعة وأهل نحاسة يغارون. فجاء رجل اسمه الحارث ابن النعمان الفهري، امتطى دابته وجاء إلى النبي. فحينما وصل إلى المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم، نزل من دابته وجاء قال: يا محمد. شوفوا الوقاحة. وهذا غدير خم ذكره الإمام المفسر الثعلبي في تفسيره. فجاء هذا الحارث بن النعمان يقول: سيدنا النبي يا محمد، بهالعبارة: جئتنا عن الله أن نقول لا إله إلا الله وأنك رسول الله، فقبلنا منك هذا. شوف بمانية، يقول: أنت جئتنا وقلت تقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، كأنما أنت رفعت السيف على رقابنا، فقبلنا هذا منك. وقلت: صلوا 5 صلوات، فقبلنا هذا منك. وقلت: زكوا فزكينا وقبلنا هذا منك. وقلت: حجوا فحججنا وهذا منك قبلناه. شوف شلون يتأنف على النبي. إما ترفع بيدي أو بضبعي ابن عمك، أنت شايل إيد ابن عمك وترفع وتقول: من كنت مولاه فعلي مولاه، هذا الشيء من عندك، لو هذا من الله عز وجل. تيجي خاطب النبي. هذا من هو؟ الحارث بن النعمان الفهري. جمعت، قلت تشاهدنا، قلت صلوا صلينا، قلت حجوا حجينا، قلت زكوا زكينا، قلت صوموا صمنا، بس ما تجيب ابن عمك وتخليه مولى علينا، هاي منك لو من الله. فقال: والذي لا إله إلا هو، هي من الله. زعل الأفندي فذهب موليا مولولا: اللهم إن كان محمد يقول حقا فأنزل علينا حجارة من السماء. فما إن وصل دابته حتى قذفه الله تعالى بحجارة من السماء سقطت على يافوخه، خرجت من دبره مقتولا. فنزل قول الله تعالى: سأله سائل بعذاب واقع، إلى نهاية هذه السورة. هاي شنو هاي واقعة غدير خم. فسيدنا علي ولي على البعيد والقريب، وللمسلم وللشيعي وللسني وللكردي وللعربي ولكل إنسان مسلم. وعلي مو لأحد، علي الإنسانية أجمع. علي سيدنا يجيد سيدنا النبي، مو كل من يحكي بكيفه ويحكي على هواه ويتنطع. هلك المتنطعون والمتشددون والمفتنون.